مرحبا جميعا، معكم اخوكم عبد الله من قناة عبد الستوب. رجعتكم يا شباب اليوم فيديو جديد وموضوع جديد، واليوم فيديو طويل يا شباب. هذا شيء يعني كل اسبوعين ثلاثة ممكن شهر لحتى انزل فيديو طويل، لان ما في فكر اسطورية، وكل ما صارت فكرة اسطورية معي بقعد بطبقها هون يا شباب وبعملكم هي فيديو طويل. مثل ما شايفين اسمي بالذهبي يا شباب، وبالعنوان وبالصورة المصغرة والى اخره. الفيديو طبعا هذا مصوره نهار السبت، الله العليم ايمت ينزل. ايه لان راح اعمل له لسه صورة مصغرة، وعندي هذا الاسبوع فحص، ممكن اجلها ما بعرف للعطلة، فالله اعلم. المهم هلا كنت قاعد عم برفع، عم بلعب منشان اجيب الهون تيجان مثل ما شايفين. فيا اخوان خلينا ناخذ هاد. حاول جلد يا بطلنا نحكي يا اخوان. 1 2 5، الله اكبر الله اكبر، يسعد دينك يا جلد، يسعد دينك يا جلد يا زلمة. طلعت الخدعة بكلام جلد يا اخوان. 1 2 3 15. هاد فيديو كان بعته لجلد. يا حرام يا جلد، هيك يعملوا فيك شركة. الله أكبر. أعطيني الست قطع التنانين الكهربائية اللي هو أحسن شيء. 1 2 3 4 يا إخوان. لك بيقولها بطريقة ما حدا بيعرف يقلده فيها. 15 شلون، ما بعرف شلون بيقولها يا زلمة. حلو كتاب، يسعد دينك يا جلد. وطبعا يا شباب خالد فور جيمز المنوب، مثل ما شايفين انا اخذت ال clan تبعه، اشتريت ال clan، وحب يهديني هو هذا ال royal pass. هذا ال royal pass ما انا يعني ما دفعت شيء، كله من خالد، الله يكتر خيره ويعطيه العافية، والله ما قصر الزلمة معي من زمان، مو من جديد يعني، عرفتوا علي؟ الزلمة والله كفو، مو لأن والله أعطاني هاي، يعني من زمان يعطيني التعبير ال royal، ال royal، ايه ال royal hug، هذا هو يعطيني تعبير ال royal hug يا زلمة. و يعني وكان مرقين قائد مساعد ومسويني مشرف عنده بالقناة ويعطيني رقمه 1000 قصة، يعني مو بس مشان هاي. فكفو خالد، الله يرزقك معلم ويجعله بميزان حسناتك ان شاء الله، وبطل والله كفو. طبعا انا قاعد تاني غرفة بالزور، قاعد على كرسي ومالي مرتاح يعني مثل خلق، بس لعيونكم. وهي بياع الخيار مدري بياع ما بعرف ايش. الله اكبر، والله نسبة ذهب كتير طيبة يا شباب. بطلنا نقول 1 2 3 4 يا اخوان، كان مشان هيك بطل يجينا بالصندوق البطيخ. تفضل يا اخوان، مين بده بطاطا؟ الله اكبر الله اكبر الله اكبر، يا العلاوة دي يا اخوان، ايش هاد؟ اشحن تربح، اشحن تربح. يسعد دينك عليه الحلال يا خالد. فكرت لسه يطلع لي يا زلمة. الله اكبر، حرفيا اشحن تربح. لا الشركة كثير خير مع جماعة الشحن. معقول اللي كانوا يشحنوا هيك كل هالقد يفرحوا؟ تلاقي قاعد بيطلع لي الشغلات، صار طلع لي كتابين يا اخوان، يا اخوان كتابين ونار. لك لك ايش هاد؟ 1 2 3 ما لحقنا. 400 2000، ما والله زبالة هاي. والله صار الجوائز كتير أسطورية. عقولت اخواننا الفلسطينيين اشي بجنن. 1 2 3 4 5 اخوان، ما مشي الحال. جلد لوين ما يوصل الجلد بهالثانيتين بيكون عدل لل1000. والله الفيديو ناري ناري يا شباب، والله ناري. راح يصير في 1000 صورة جوائز ما طبيعية، والحمد لله وما شاء الله. 1 2 3 4 يا اخوان، 15، تلاقي قال 15 ولسه ما طاح الاثنين. 1 2 3، يلا. الملك الهياكل كتير حلو، 9 قطع، والله شي ناري. لا انا معلم بتراجع حكي، كنت عم بقول له لرفيقي الصندوق هذاك القديم اكوس، والله هذا اكوس بكتير، بس بدك تشحن ال royal pass يا اخوان. 1 2 3 4 5 ما مشي الحال في هذا. يلا هاتوا لي يا زلمه، شوف شو صار معي ال loot، شو صار معي يا زلمه، جوائز ما شاء الله. ايش هاد يا اخوان؟ مالكو. يا حرام لو يعطيني بطل max. يلا هذا الموجود، 26,000. ايه يلا على السريع، 1 5 6 7، ماشي. ولا تطور يا زلمة، ايش هاد؟ هاتولي هاي 16 14 يا اخوان. 16 فرد ضربة، ما عندي 30 قطعة. اوه صار معي 300 والله ذهب. هلا بدي رقي ال void معناتها. 1000 جوهرة حبيبي والله، 1500 جوهرة. طبعا هون انا في شغلات ما اخدها كمان، خلينا ناخدها. يا اخوان مالكو يا اخوان، يسعد دينك يا جد ويا خالد عليه الحلال فعلا يا زلمة، ما بحب عن عبس. وي وي ايش هاد؟ ايش بدي رقي انا؟ 500 ورقة، ما بدي اخذ 500 ورقة معلم، هاد ما بصير. ايش عم رقي يا اخوان؟ خلاص رقي ولا الباولر يا زلمة 15. خلاص رقي العملاق، العملاق عمكم. ولما أقول إذا صرفت وحدة ما بيعطيني إن شاء الله. خلاص يا إخوان ناخذ 500 قبلانين. 1 2 5 6 4، ما في 6 4. عم نرجع بالعكس. لك شلون طلع لي بهاد؟ ما هو هيك يا شباب طلع لي بهاي الهون، استغربت والله، شي عجيب. وبهدول هون في يعني 2 و3 ما بيطلع لي. هاتولي هاد، هاتولي والله متحرك مجاني، بنر متحرك مجاني. حلو والله الشركة كذا نظامكم. حط هاد، حط هيك بين هدول الاثنين. يا اخوان مالكو، هات قطع يسعد دينك. 2 4 5 يا اخوان، ما مشي الحال. 500 collector، ايش بدنا بال collector؟ بس ضربة؟ الله يلعنكم، عم بقول ليش حاطين 4 نجوم النصابين. طلع ضربة وحدة بس، الله يلعنكم هيك شركة. والله قهروني في اخر صندوق، الله يلعن. اويلي صار خصموا لي 1000 شغلة يا اخوان. انا بدي اروح اصرف البطيخات معناتها. اعطوني هيكل كفو. الله يلعنكم يا اخي، روحوا لي هدول على الفاضي. هترقي ال void. لا هلا يا شباب يمكن بحسن رقي ال void على ال max، مو يمكن، على الاغلب. اخوان مالكو مالكو يا اخوان، بقي لنا كم قطعة بنحسن رقي اخر الفيديو. يسعد دينكم يا زلمة، خالد وجلد عليه الحلال الكلام يعجز. 900,000؟ كان معي مليون؟ اويلي اويوي. ايش يلعن ابليس، نسيت اخذ هدول يا حرام. ايش راح علي؟ يلا معلم، ناسك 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 ناسك. 5000 لازمتني، حرام ولو اعطوني بطيخ شتاين، حرام. هات قطعة معلم، بدي اروح اصرف هدول. هات هاي، ايش حنرقي؟ هات رقي هاي، روح البطيخ. والله يا شباب حرفيا ايش تربح. نعم طلع الشحن والله كويس. يلا معلم حطها، بتفيدنا مع الايام تشكيلة ال royal hog. وبدي اصرف النادر، شوف لي. يسعد دينكم يا زلمة عليه الحلال. رقينا الحساب، رقينا صار 1000 كرت يا اخوان. الحمد لله معلم، شي جنوني يا زلمة. هلا روحنا كل قطع بس مشان يلا يلا مرقولن يا على شركة Supercell. لك يا اخوان مالكو. هذا ال royal hog. تروح البطيخ يمكن تلزمنا. ها تعي لك يا اخوان مالكو. يلا يلا اعطوني بطل max، بطل عفوا اسطوري max. كويس، هاتولي اياه. بطل max، بطل max يا اخوان، بطل max، بطل max يساعد دينكم. ثواني، لا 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 اخذ هاد. ليش؟ لان معي كتاب يمكن رقي. اويلي اويلي اويل ويلي، يمكن بحسن رقي بطلين يا شباب. اي والله يا اخوان، ايش هاد؟ ايش هالمقطع الجنوني؟ اقسم بالله مقطع جنوني. بتركه يعني برقي فرانكلشتاين يعني ولا؟ والله ما بعرف يا زلمة ايش هاد. هات رقي هاد هلا يا زلمة. انا مو مستوعب اللي عم بيصير في حسابي. معقول هذا حسابي؟ اقسم بالله ما عم صدق هذا حسابي. ايش في يا اخوان؟ خلاص بلا ما نرقيه، خلي الكتاب العجيب بيلزمنا. ايش في يا اخوان؟ والله العظيم ما فهمان ايش عم بصير. ايش عم بيصير؟ انت انقلع من هون يا زلمة. ايش عم بصير يا اخوان؟ بدي شي 10,000. صحيح رقيت الغضب، ما نزلت فيديو يمكن. ايش عم بيصير؟ ثواني يا زلمة، عليه الحلال لسه لو ال void كمان. ايش عم بصير؟ مرحبا يا معلم يا باشا، في ايه يا اخوان؟ نجرب نحط هذا هيك يا اخوان. في ايه؟ على حق انا دخلت بالحيط اقسم بالله. كم كرت ما شاء الله صار رقينا يا شباب، استفدنا 1000 شغلة. كل هذا سعره 12 دولار وانا اخذته مجانا من خالد. سعد دينك يا خالد علي الحلال. زلمة يا وال، زلمة لم من دايخ. نعم شلون هيك يا الله؟ مستطيل والله مستطيل. اخوان ايش نسوي؟ هذا الموجود. والله ما بصدق، ما توقعت والله يا شباب ال royal pass كل هالقد. قولوا قولوا فقير، أول مرة بشان royal pass ذهبي. في واحد راح يضرب ضربة، يا عيني على الذكاء. Skill skill. مع فالكيري يمكن. أيوة صحيح. Excellent. Void 14 ذهب والله. احشي تستنصي. حطلي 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 القرود تبعوتك. مذهل يا شباب، لسه ما استخدمنا التنين الكهربائي. في ايه؟ مع انه انا مضاد له بعرف، بس في ايه يا اخوان؟ يا اخوان التنين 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 التنين، شيل يا كبير، شيل يا كبير، يا كبير، يا كبير. سعد دينك يا زلمة، ايش هالتنين عقول تيمو المعرس. هلا بدنا نحشي تحشاي نار. لإيش يا اخوان؟ لأن معه اللي هو الفالكيري المطورة. إجابة صحيحة على اولد game over يا اخوان. بتفعل خاصية مع قليلا من حبة الغضب، مع قليلا من حبة ال rage. لا ما بتحط rage. هلا هون بتريج له بالنص، وطبعا هلا هو مسح 3 crown الا شوي. اسهمك تنهي الكلام، اسهمك تنهي الكلام. أسهمك ينهي الكلام، أسهمك ينهي الكلام. يسعد دين الشحن يا أخي. أنا برضي إلا شوي راه يتبخر. يلا إيش تسوي؟ هذا الموجود. إيش هاد يا زلمة؟ إيش هاد؟ إيش هاد يا زلمة؟ إيش هاد يا اخوان؟ خجلتني يا خالد، علي الحلال يا جلد، كمان خجلتنا. كتابين صحيح، انا اتذكر كتاب اسطوري كان. كتابين يا جلد، كتابين يا ظالم. والله جلد ما يشوفني على حال، تلاقي شنقني جلد. يا اخوان الفيديو 15 دقيقة، يعني من الحماس وال 15 دقيقة قاعد بفتح وعبجلد وشغلات أسطورية. ما في شغلة أخذت 2000 جوهرة يا زلمة، بيجوا تقريبا صار معي ومليون ذهبي وشوي، وكتابين وست قطع تطور. مخي والله راح ينفجر. ايش هاد؟ معقول الشركة عم تضحك علي؟ يعني عم تمزح معي؟ معقول يعني؟ بدي رق ايه هاد البطيخ؟ لا تقلي كمان بحسن رقية. 5، والله بحسن رقية. ايش عم بصير يا اخوان؟ لازمني بتشكيلة المنطاد معي، والله بيطلع اسطوري. يا اخوان في ايه؟ شركة كلاش يا معلم، عالتمام طلعوا كمان يا باشا. إذا عم تمزحوا معي احكوا. كتاب أسطورة، صلي على النبي، خلينا نتأكد. كتاب البطاقات، هذا ايش؟ الكتاب العجيب، لا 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 ما بدنا عشتهم. كتاب البطاقات كويس. لك يا باشا شركة سوبر سيل انضحك عليكم ب 12 دولار. لك يا معلم راح يصير level ي 57 بس من ترقية الكروت ال 14. لك يا باشا خلاص الشباب انا راح اوقف هون، مخي داخ اقسم بالله. يا معلم مو طبيعي، اقسم بالله مو طبيعي يا شباب. وين وين فوق يا زلمة؟ مو هيك ولا حتى هذا التنين هون؟ خلاص اتركه مؤقتا يا شباب، والله مو طبيعي. ال Royal Pass هاد. والله افكر انزل فيديو اليوم على كتر ما فيديو يا زلمة نار نار على الحلقة بدون كان يصير مصغرة يطلع اسطوري. انا مصدوم والله مصدوم، اقسم بالله في كل عمري ما توقعت كل يعني ليك صار عندي بطاقات منيحة يا زلمة level 14. لسه بترقى كرت. اويوي اويوي. وداعا للساحر طبعا. والله فيديو مو طبيعي. لك الشيء اللي بيقهر انه ما اجاني هذا الشغل لما كان عندي فضا، ما كان عندي دوام. عندي دوام بدي اسهر عند صاحبي يقلل دوق عليه شوي، امزح معه خليه يرتفع ضغطه. هلا ما خرج، ممكن عدي ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، بس ما خرج اقعد. وبس لهون يا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو الأسطوري العظيم، فيديو عن التاريخ أقسم بالله، فيديو ناري يا شباب. ليكم هاي الأسطورة، وين الأسطورة الثانية؟ هاي الأسطورة الثانية تحت، عفوا. الله يوفقك إلهي، الله إخوان، إيش يوفقك. هاد؟ وبس يا شباب، حرام بس لو مكملة معنا ومرقينا كارت. وبس لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. أكيد راح يعجبكم، لا تقولوا لي ما راح يعجبكم، أكيد حيعجبكم. وبس يا شباب، مع السلامة.